بجمال لا يصدق. حفيدة الفنان حسن حسني تحتفل بزفافها بعد 3 سنوات على رحيله. تستعد حفيدة الفنان الراحل حسن حسني أظهر رشوان بزفافها خلال ساعات بعد حوالي 3 أعوام من رحيل الفنان حسن حسني. ورغم انشغال أزهر بزواجها ما زالت تتذكر جدها الراحل حسن حسني وتحمل ذكرى معه في حفل زفافها. وانتشر خلال مواقع التواصل الاجتماعي صورة للعروس أزهر واللي ظهرت فيها تبتسم وتحتضن جدها الفنان القدير الراحل. أرفقت معه توقيت عد تنازلي استعداد لحفل زفافها المرتقب على شخص يدعى محمد. كما ظهرت أزهر حفيدة الفنان الراحل حسن حسني في عدة فيديوهات متداولة على مواقع التواصل الاجتماعي واللي ظهرت فيها بالفستان الأبيض والذي أبرز من جمالها، وقامت بوضع مكياج وتسريحة شعر تتناسب مع إطلالاتها.